اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. مساكم الله بالخير والعافية والمحبة. اليوم الفيديو مختلف، عندي تحضير سفرة لأم البنين عليها السلام، إن شاء الله تنطيكم مرادكم وتقضي حوائجكم، والله عاد ما تقصر والنعم منها. طبعا أنا كل سنة أسوي سفرة، بس العام ما سويت لأن كنا منتقلين جدد البسماية وما أعرف شنو الوضع، بس صدق ضجت العام لأنه ما سويت، حسيت بنقص وحيل كنت شايلة هم وضايجة، بس الحمد لله والشكر عوضتها هالسنة، سويت وارتاحيت. وطبعا ذكرت جوارينا كانوا كل سنة الله يذكرهم بالخير يتانوني على سفرة أم البنين، وطبعا ما نسيتهم بالدعاء أكيد. وراح أخليكم ويا الفيديو، بس شنو كملوا للأخير، وأتمنى إذا عجبكم الفيديو لا تنسون اللايك للقناة لأن يرفع من مستواها، واللي أول مرة يدخل ويشوف الفيديو يشترك ويفعل جرس الإشعارات على مود يوصل له كل شيء جديد. ابقوا يا الفيديو. تحضر بالشدايد أمي البنين، تحضر بالشدايد أمي البنين، بس حلفها انت بداعة حسين، تحضر بالشدايد أمي البنين، تحضر بالشدايد أمي البنين، تحضر بالشدايد أمي البنين، أمي البنين. اقرا الفاتحة وتصب دايما العين، وحلفك بالذبيح هنا تحضري. انا اقرا الفاتحة وتصب دايما العين، وحلفك بالذبيح هنا تحضري. وبالضلع النار وبلا يكفين، انا ادريك باحوالي تعرفين. وبالضلع النار وبلا يكفين، انا ادريك باحوالي تعرفين. يم الاربعة يا ما تقصرين، تحضر بالشدايد، تحضر بالشدايد، تحضر بالشدايد امي البنين، تحضر بالشدايد امي البنين، بس حلفها انت بداعة حسين، تحضر بالشدايد امي البنين، تحضر بالشدايد امي البنين، تحضر بالشدايد امي البنين، امي البنين. بس حلفين تبداعة حسين، ونيتك يا الموالي بدمعة العين. بس حلفين تبداعة حسين، ونيتك يا الموالي بدمعة العين. يم الأربعة يا ما تقصرين، حاجة كل موالي الليلة تقضين. يم الأربعة يا ما تقصرين، حاجة كل موالي الليلة تقضين. وتحضر بالشدايد أمي البنين، تحضر بالشدايد أمي البنين، تحضر بالشدايد أمي البنين، تحضر بالشدايد أمي البنين، تحضر بالشدايد أمي البنين، بس حلفها انت بداعة حسين، تحضر بالشدايد أمي البنين، تحضر بالشدايد أمي البنين، تحضر بالشدايد أمي البنين، أمي البنين. يا اللي عندك باخت يلي توافي، أحلفك بالعزة وكل المجانين بالحسين، أريدك بالحشر ليا تشفعين، وكون ذنوبي ما تخلين. أريدك بالحشر ليا تشفعين، وكون ذنوبي ما تخلين. يم الأربعة يا ما تقصرين، تحضر بالشدايد، تحضر بالشدايد. يلي.